قولوا له ازنق نفسك كده بس يا حبيبي. الاربع شهور دول، الاربع شهور دول، وهتبقى معاك مبلغ محترم. لو دخلت بال10 جنيه هيبقى معاك 1500 جنيه. هجيب لك حاجه ذهب وعينها في الحصاله بتاعتك، هيبقى معاك ذهب. نفسك فيه بصي قريب اي حاجه انت عارفه اللي ابنك الحاجه دي هو هيموت عليه. هتجيب بلاي ستيشن، واحده جمعيه انت مش محتاجاهم، او ال3000 جنيه انت مش محتاجاهم، هتروحي تجيبي بهم خاتم ذهب. اهو خلال 4 شهور بقى معاكي خاتم ذهب. حتى لو لقيتي نفسك كده ايدك غصب عنك بتحصل طوارئ او بتتزنقي وغصب عنك بتلجئي لفلوس الحصاله، امدي ايدي لحد بره، احسن ما الاقي حد كل شويه يخبط عليا على الباب: انا عايز الفلوس اللي عليكي، انا محتاج القسط، انا محتاج مش عارفه ايه. لا، انا معايا حصلتي، ما بحتاج الفلوس بروح اخد منها. طيب ال10 جنيه لو قبل رمضان ما عملتيش الكلام ده كله، انا جايبه لك برضو الحل من النهارده. هتيجي قبل رمضان ب4 شهور وتلمي الجمعيه دي، هتلاقي كله بيقولك عايزه اقبضها قبل رمضان، عايزه اقبضها قبل رمضان، عايزه اقبضها. وحشتوني جدا جدا جدا. قبل ما نبدا الفيديو بتاعنا زي ما احنا متعودين هنصلي بينا على النبي. انزل تحت في الكومنتات وتقولي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. لو انت اول مره تشوفيني يا حبيبتي، انا هبه، والقناه بتاعتي بنفيد ونستفيد من بعض. بنحاول بنفكر ازاي نوفر، ازاي ندخر. بعد كده هنعمل ان شاء الله روتينات مع بعض، اي حاجه نقدر نفيد بها بعض هنفيدها. لو انت شايفه ان ممكن تزيدي الكلام اللي انا هقوله بحاجه مفيده هتفيدني وتفيد صحابي اللي منوريني في القناه، يا ريت تكتبيها تحت في الكومنت. ويا ريت زي ما احنا متعودين ننزل تحت نذكر الله او نصلي على النبي في الكومنت. معاكم هبه، ويلا النهارده نشوف فيديو النهارده هيتكلم عن ايه. فيديو النهارده مهم قوي، يلا بينا قومي اعملي كوبايه شاي زي كوبايه الشاي العسل دي، ويلا عشان الموضوع ده محتاج تركيز. لو انت شاطره في الرياضه هتفهميني من اول لقطه. فيلا بينا نبدا الفيديو بتاعنا ونشوف النهارده هنتكلم على ايه. النهارده هقولك ازاي خلال 10 ايام من ال10 جنيه هتبقى معاكي 1500 جنيه، او لو معاكي قادرة توفري 20 جنيه هتبقى 3000 جنيه في 20 يوم بس. ازاي يا ست هبة؟ ازاي 10 جنيه بقدرة قادر هتبقى 1500 جنيه، ولا 20 جنيه هتبقى 3000 جنيه؟ ازاي؟ بجمعية صغننة. فاكرة الجمعيات اللي كنا بنعملها زمان ايام المدرسة؟ هي الجمعية دي اللي انا قصدي عليها. هتلمي، لو انت قاعده في بيت عيله، سلايفك كده الامارات اخواتك التانيين اللي في بيت عيله هتلميهم، حماكي حماتك، لو في اطفال كبيره كده. حاولي تجمعي لي اصحابك في العماره. لو انت ساكنه في عماره، اصحابك في الشارع، جيرانك، الكلام ده كله. حاولي يا ست الكل على قد ما تقدري تجمعي لي 15 شخص. اقل حاجه في الجمعيه دي بتبقى 10. لو 10 هتقبضيها 1000 جنيه. ازاي 10 هيبقى في 10 ايام ب1000 جنيه؟ ولو 15 هتقبضيها ب1500 جنيه. الجمعية دي بتتقبض كل 10 ايام. يبقى الجمعية دي بتتقبض معانا كل كام؟ 10 ايام يا حبايبي. طيب ازاي هنعملها؟ ازاي كل 10 ايام هاخد 1000 جنيه؟ ده انت لو حسبتيها يا هبة، او كل 10 ايام هنقبض 1500 جنيه. انت لو حسبتيها يا هبة، انا اهو بدفع 10 في 15، لو احنا 15 فرد هيبقوا ب150 جنيه. ولو حسبتيها برضو على 10 افراد، 10 في 10 ب100. انت بتقولي لي 1000 جنيه، انا هقولك 1000 جنيه ازاي. ادي اهو 10 في 15، انت لوحدك كفرد بتدفعي في ال10 ايام 150 جنيه، او بتدفعي في ال10 ايام 100 جنيه. انت اللي حسبتيهم بقى. 150 في 15، لا في 10 في 10 ايام هيساوي كام؟ 1500 جنيه. او 10 100 في 10، المية بقى بتاعتك في 10 افراد هتديني 1000 جنيه. طيب ازاي انت بتقولي لي هتجمع 3000 جنيه؟ انت مقدرتك تدخلي مثلا بفرديه، انا اقولك الفرد التاني هتجمعيه من مفيش. اول فرد انت خلاص قلتي انا ال10 جنيه دي بتاعت الفرد الاولاني، تمام. الفرد التاني هجمعه ازاي هبه؟ هقولك تجمعيه ازاي. جوزك راجع من الشغل قال بيه في قرشين 3، الفلوس الفضيه مفيش حد خالي من الفلوس الفضيه، هتلاقيه داخل معاه بجيبه من بقيه الفلوس الفضيه بتاع المواصلات، اشترى حاجه في الطريق، المواصلات، باقي الباقي اي حاجه هتلاقيه راجع بفضيه. الفضيه دي لو 7 جنيه
انت بعتي ابنك يجيب حاجه من المحل مثلا وتوفر 3 جنيه، كنت في السوق وتوفر 3 جنيه، هتحطيهم على 7 جنيه ادي الدور التاني، فهتلاقيها واحده واحده اتجمعت. قلبيه كل يوم في 10 جنيه، قولي له انا بوفر لك بعمل لك. قلبي جوزك، كلنا بنقلبهم، مفيش حد واحده بتقلبش جوزها. فمن الاخر كده وفري، هتلاقي نفسك دخلتي بدورين، دخليه ازنقيه ودخلي دور. ابنك قولي له ادخل بنص دور. هجيب لك اللعبه اللي انت نفسك فيها، هجيب لك الطقم اللي انت نفسك، هجيب لك طقم الكوره، هجيب لك كوتشي فوتبول، هجيب لك اي حاجه. اغري ابنك باي حاجه، المهم تعوديه ان هو يدخر، عوديه ان هو مش كل الفلوس اللي تبقى في ايدي هصرفها. اقل مصروف للطفل دلوقتي في اليوم حتى في الاجازه دي، اصل على ما يروح يجيب كيس شيبسي ولا يجيب ايس كريم ولا حاجه بال10 جنيه، فاقل مصروف للولد وهو بياخده ال10 جنيه. فخلينا كده متفقين، نقول له خلاص يا حبيبي اصرف 5 قولوا له ازنق نفسك كده بس يا حبيبي ال4 شهور دول، ال4 شهور دول وهتبقى معاك مبلغ محترم. لو دخلت بال10 جنيه هيبقى معاك 1500 جنيه. هجيب لك حاجه دهب وعينها في الحصاله بتاعتك، هيبقى معاك دهب. في حد من صحابك معاه دهب؟ اغريه اغريه. على ما تكبر واحده واحده، على ما تكبر هتشتري العربيه اللي نفسك فيها، هتشتري موتوسيكل نفسك فيه، هتشتري. بصي قريب اي حاجه انت عارفه اللي ابنك الحاجه دي هو هيموت عليه. هتجيب بلاي ستيشن، واحده واحده، جمعيه على جمعيه، حاجه دهب على حاجه دهب، هتجيب بلاي ستيشن. انت قبضتي ال 1500 جنيه دول انت مش محتاجاهم، او ال 3000 جنيه انت مش محتاجاهم، هتروحي تجيبي بهم خاتم دهب. اهو خلال 4 شهور بقى معاكي خاتم ذهب. حتى لو هتجيبي خاتم ذهب مستعمل، المصنعيه بتاعته تبقى اقل. هتجيبي حرف ذهب، لو اقل من لو معاكي 1500 جنيه هتجيبي الحرف الذهب. هتجيبي يا ستي بريمه ذهب، هتجيبي قفل. كل ده بيتباع ب500 جنيه، هتلاقي عندك بريمة دهب، هتلاقي عندك جبتي دهب. بال1000 جنيه هتجيبي حرف صغنن، وتعينيه، تعملي علبة صغيرة كده في البيت، تعينيه تحطي من ده على جمعية على جمعية على الفلوس، قيمتها بتقل. فانت لو مش محتاجه الفلوس دي ممكن تيجي قبل شهر رمضان مثلا، انت ما عملتيش حسابك وما عملتيش حصاله التوفير زي ما احنا قلنا، ولا جيتي حوشتي وشلتي 100 جنيه كل شهر لخزين رمضان وخزنتي زي ما احنا قلنا، ولا وفرتي في الفيديو اللي احنا كنا منزلينه 2 جنيه بجنيه واحد او ب2 جنيه كل يوم، وفرتيها وجبتي حاجه عندها في الفريزر لخزين رمضان او خزين للطوارئ. الفيديوهات دي كلها هحطها لكم في التعليق المثبت تحت، ده كله فيديوهات احنا متكلمين عليها. ما قدرتيش تعملي كل الفيديوهات دي يا ست الكل، هتعملي بالجمعيه دي، تروحي جايه قبل رمضان متكرمه كده قبل رمضان ب4 شهور، كل يوم 10 جنيه توفريها. بصي يا قاتل يا مقتول، انا هوفر ال10 جنيه دي، انا هوفرها. جربتي تعملي الحصاله وما نفعتش معاكي، لقيتي نفسك كده ايدك غصب عنك بتحصل طوارئ او بتتزنقي وغصب عنك بتلجئي لفلوس الحصاله، كلنا معرضين للمواقف دي. انا مش هكذب عليك، انا لما بحتاج برجع للحصاله بتاعه التوفير، احسن ما امد ايدي لحد بره، احسن ما الاقي حد كل شويه يخبط عليا على الباب، انا عايز الفلوس اللي عليكي، انا محتاج القسط، انا محتاج مش عارفه ايه. لا، انا معايا حصلتي، ما بحتاج الفلوس بروح اخد منها. طيب ال10 جنيه لو قبل رمضان ما عملتيش الكلام ده كله، انا جايبه لك برضو الحل من النهارده. هتيجي قبل رمضان ب4 شهور وتلمي الجمعيه دي، هتلاقي كله بيقولك عايزه اقبضها قبل رمضان، عايزه اقبضها قبل رمضان، عايزه اقبضها قبل رمضان. فهتلاقيها اللي هي قبل رمضان ب4 شهور كله هيتخانق على الادوار الاخيره. فانتي مش هيبقى عندك مشكله في مين اللي هيقبضها الاخير ومين اللي هيقبضها الاول، براحتك. هتاخدي الفلوس هتجيبي بيها الحاجات اللي ممكن تتخزن لرمضان، رز، مكرونه، زيت، الحاجات دي بعيد عن اللحوم. في ناس والله قبلها ب4 شهور ب3 شهور بتبتدي تجيب الفراخ تحطها في الفريزر تغسلها، وفي ناس بتتبلها وتحطها في الفريزر، في ناس بتغسلها غسله محترمه كده وتحطها على قدها في الفريزر، في ناس بتبتدي تجيب اللحمه وتقطعها وما بيحصلهاش حاجه. مده صلاحيه الحاجات ديت من 6 شهور وانت طالعه، مش اقل من كده. فاحنا بنتكلم في قبلها ب4 شهور، حتى لو قبضتي الدور الاول قبل رمضان ب4 شهور هيبقى معاكي 1500 جنيه، هتنزلي تبني بيتك، تبني بيتك بالحاجات الاساسيه، الرز، المكرونه، الزيت، اللوبيا، الحاجات دي. هتيجي في رمضان تلاقي بيتك عمران مش ناقصه غير اللحوم. جبت اللحوم مش هتلاقي بيتك ناقصه غير الخزين الاساسي للبيت،
لان اللحوم هي اللي بتصرف المبلغ الكبير. فاحنا كده قلنا فهمتها لكم واحده واحده. هتجيبي، نرجع تاني نقول 10 جنيه كل شهر، معلش 10 جنيه كل يوم ب100 جنيه. دخلتيها بقى 15 فرد هتقبضيها 1500 جنيه، دخلتيها 10 افراد هتقبضيها 1000 جنيه. يعني لو دخلتي من نفرين هتقبضيها 2000 جنيه، او لو هي 15 هنتكلم معاكم في 15، لو دخلتي بفردين هتقبضيها 3000 جنيه. لو دخلتي ب3 افراد هتقبضيها كام؟ 4.5. شفتي الجمعية مفيدة ازاي؟ هي جمعيه بسيطه وصغيره. ال10 جنيه دي ده انت ممكن تصرفيها لو نزلتي في المواصلات، بتبعتي ابنك تجيبي بيه كيس شيبسي لكي، بتتهدر هتروحي جايه شايلاها وبعتها في ساعتها للست اللي بتلم. انت اللي لو بتلمي تبقى محدده حاجه كده، شنطه قديمه، بوك، اي حاجه بعيده عن ايدك بتلمي فيها الجمعيه، تبقي كاتبه الاسماء بتاعتهم كده بعدد اي زي ما قلنا كده. هنعمل ورقه فيها الاسماء اللي داخله معايا الجمعيه كلها 15 اسم، وايه هنكتب عدد الايام بادئين الجمعيه مثلا من يوم الاحد، نكتب حد 2 3 وهكذا. صاحبي انا دفعت النهارده يوم الاحد، جارتي دفعت النهارده يوم الاحد، تعملي علامه صح قصاد الاسم عند يوم الاحد وهكذا، عشان ما تلخبطيش نفسك، عشان ما تنسيش تقولك لا ده انا دفعت وانتي مش مسجله، او هي ما دفعتش ونسيت وانتي ما بتسجليش. لا، ورقه وقلم، ورقه واحده بس وقلم، واللي يدفع تحت اليوم تعلمي علامه صح، قصاد الاسم تعلمي علامه صح، عشان ما تلخبطيش وفي الاخر تلاقي نفسك بدل ما بتقبضي جمعيه لا ده انا بدفع فلوس الناقصه، بدفع الفلوس اللي اتضحك عليا، بمعنى اصح اتضحك عليا فيها. لا ده انا مصحصحه وهي لسه واقفه على الباب، استني اما اعلملك، ده حقك وحقي، استني ما اعلملك قصاد اسمك ان انت دفعتي النهارده. مش متعلم قصاد اسمها وانت متعوده ان الورقه ديت في البوك مع الشنطه، لا انت ما دفعتيش، انت ما حسبتينيش النهارده. يا رب يكون الفيديو بتاع النهارده عجبكم، عشان ما تضحكش عليكي، حقك وحقك. والفيصل الورقه بتاعتي دي هي الفيصل ما بينك. الورقه دي تحطيها في البوكه او الشنطه اللي انت شايله فيها الفلوس، اول ما بتاعت صاحبه الجمعيه دي جاي خبط عليكي جايه تدفع فلوس الجمعيه، تطلعي الشنطه وهي واقفه، تطلعي الشنطه او البوك اللي انت عاينه فيها وتطلعي الورقه. استني يا حبيبتي قبل ما اخد منك الفلوس النهارده الحد، خلاص علمت قدام اسمك، خدت الفلوس حطيتها مع الورقه في الشنطه. يا رب الفيديو النهارده بتاع النهارده يكون كان سهل وقدرت اوصل لكم المعلومه. اشوفكم في الفيديو الجاي، مع الف سلامه. يا ريت قبل ما تطلعوا من الفيديو تكونوا عملتوا لي لايك واشتراك في القناه وفعلتوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. مع الف سلامه، اشوف وشكم على خير.